السلم ده من افضل الحاجات اللي اتعملت في جامعة عين شمس. ليه بقى؟ انا دلوقتي داخل كلية تجارة، تمام؟ اطلع السلم وهنمشي هنا، وفي كمان سلم مشاة، كمان السلم افضل من التاني كتير. التاني اللي هيفتكر اللي هو كان لونه ازرق ده اللي محدش كان بيطلعه، ده شفاف كده وشكله حلو، ولكن الجزء اللي انا ماشيه فيه ده خاص بالطلبه والموظفين اعضاء تدريس. ودلوقتي انا نازله في كليه اداب، يعني عديت الشارع ده كله والحديد بالسلم ده. انا دلوقتي داخل جامعه ناحيه تانية، ناحيه كليه الاداب. فالسلم ده بجد من افضل الحاجات اللي اتعملت داخل الجامعه.